بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم أعزائي في فيديو جديد في قناة ناروسان. اليوم رايحين نتكلموا على موضوع الشاشات. قد يخيل إليك أنه موضوع تافه أو موضوع غير مهم، ولكنه موضوع مهم جدا، خصوصا إذا كنت مقدم على شراء تجميعة جديدة. وهو موضوع طويل جدا، لا يمكننا التطرق لجميع التفاصيل في فيديو واحد فقط، لذلك سنقوم بوضع بلاي ليست للتطرق إلى جميع التفاصيل التي يجب عليك معرفتها. تقوم الشاشة بعرض الاوتبوت انطلاقا من الانبوت، فكل ما كانت الشاشة افضل، كل ما كانت الجودة احسن، كل ما كانت الصورة اوضح. وتوجد العديد من انواع الشاشات في السوق حاليا، حيث لا تدري اي شاشة عليك اقتناؤها او اي شاشة مناسبة اكثر لك. فعلى سبيل المثال، الجيمر لا يستطيعون شراء شاشات مخصصة للكونتنت كرييتر، والكونتنت كرييتر لا يستطيعون شراء شاشات جيمنج، لأنه لكل فئة من هؤلاء بعض المواصفات وبعض الخصائص التي يحتاجونها في مجالها. ومن بين أهم هذه الخصائص التي سنتطرق لها اليوم وهي الريزولوشن أو دقة العرض، وهو رقم يعبر على عدد البكسلات الموجودة في الشاشة، والبكسلات هي أصغر وحدة في الشاشة، ويمكن اعتبارها النقاط الضوئية أو الدوت لايت. فكل ما كانت البكسلات أكثر، كل ما كانت الصور وجودتها أحسن وأوضح. وللاستفادة من دقات العرض الموجودة في الشاشات، يجب أن يكون المحتوى المعروض أو الجيم تدعم هذه الدقة، ويكون جهازك يدعم هذه الدقة بسلاسة. وهذا ينقلنا إلى سؤال مهم جدا: هل تهم الشاشة أو دقة عرضها في اقتناء أو في شراء أي تجميعة؟ بالتأكيد نعم، لأن الشاشة تعتبر حجر الزاوية في أي تجميعة أنت مقدم على شرائها، حيث انطلاقا من الشاشة ودقة العرض المختارة ستشتري الجهاز، أو بالأخص ستشتري الجرافيك كارد، لأنك لا يمكنك شراء أعلى شاشة موجودة في السوق حاليا، على سبيل المثال 4K، مع كارت شاشة يدعم الفول HD فقط. فهنا لن تستفيد من الدقة التي دفعت عليها مبلغ باهظ بدون فائدة. وكذلك لا يمكنك شراء شاشة بدقة عرض فول HD وتشتري معها كارت شاشة مثل 2080 Ti، فهنا تكون كارت الشاشة اوفر كيل على الشاشة نفسها، مما يخلق العديد من المشاكل، على سبيل المثال الستاترينج، التيرينج، والإنبوت لاج. ومع التقدم الكبير الحاصل في سوق كروت الشاشة في وقتنا الحالي، نجد شركات الشاشات تستثمر خصوصا في دقة العرض 1440p أو 2K، بتوفير بعض الخصائص التي يبحث عليها كل الجيمرز، مثل الريسبونس تايم الأقل والريفريش ريت العالي. ولكن وبما أني لاعب سبورتس جيم، فأنا أفضل دقة العرض فول HD. ضيفنا لحلقة اليوم هو MSI Optix Mag 241C. الشاشة تأتي بحجم 23.6 بوصة بدقة فول HD 1080p، وتأتي فريملس بدون حواف، وتأتي الشاشة كيرفد أو منحنية بدرجة انحناء 1500R، وهي درجة مناسبة جدا لعين الإنسان. وفي رأيي فالشاشة الكيرفد أفضل من الشاشات الفلات أو المسطحة لأربعة أسباب. السبب الأول أن الشاشات الكيرفد من ناحية التصميم ومن ناحية الشكل فهي أفضل بكثير من الشاشات الفلات. السبب الثاني، عينك ستكون في إطار الشاشة ولن تخرج منها إلا إذا كنت متعمد أن تخرجها من إطار الشاشة، وهو ما يعطيك تجربة أفضل. السبب الثالث،
الشاشة الكيرفد أكثر راحة لعين الإنسان، فشبكية عين الإنسان تأتي منحنية هي أيضا. وفي دراسة نشرت مؤخرا فإن 60% من إجهاد العين سببه الشاشات المسطحة. السبب الرابع، الشاشة الكيرفد تعطيك تجربة أحسن لأنها تجعلك تشعر بنفسك داخل المشهد نفسه، ولذلك نلاحظ أن تصنيف السينمات الأحسن عالميا تستخدم شاشات كيرفد، على سبيل المثال سينما آي ماكس. وبالعودة إلى شاشتنا MSI Optix Mag 241C، فالشاشة تأتي ببانل VA، وتوجد 3 أنواع من البانلز، ال VA وال TN وال IPS. موضوع البانل سنتطرق له في الفيديو القادم إن شاء الله، ولكن يمكن اعتبار البانل VA بانل وسطي ما بين ال TN وال IPS، فقد أخذ ال VA من ال TN سرعة الاستجابة الأقل، فهي تأتي ب1 ملي ثانية ريسبونس تايم من نوع MPRT Moving Picture Response Time، وهو مختلف على النوع Gray to Gray. فالجراي تو جراي يقيس زمن تغير لون البكسل من الجراي تو جراي، أما الأول فيقيس زمن ظهور البكسل وهو أكثر دقة، ولكنه يخلق لنا مشكل الموشن بلور أو ضبابية الصورة. لهذا قامت MSI بتضمين مود أنتي موشن بلور لحل هذه المشكلة، وأخذ ال VA من ال IPS شيء واحد فقط، وهو زاوية الرؤية العريضة وايد أنجل، فهي تأتي ب 178 درجة أفقي وعمودي. أما بخصوص الكالرز أو الألوان فهذا فيه قول، فحسب MSI الشاشة تستطيع عرض 115% من السوبر RGB، وتستطيع عرض 90% من مؤشر DCI-P3. ولمعرفة إذا كانت هذه الأرقام دقيقة أو لا يستخدم الناس عادة جهاز معايرة مثل سبايدر 5، وحسب ما بحثت عليه في الانترنت فلم أجد شخص قد قام بمعايرة هذه الشاشة، ولكن وجدت معايرة لشاشات أعلى منها مثل ال 271 CQR، فكانت الأرقام خصوصا مؤشر الأدوبي RGB 83%، ويعتبر رقم أقل مما يحتاجه الكونتنت كرييتر أو مصححي الألوان. فإذا كنت من مصححي الألوان الذين يستخدمون برامج الأدوبي أو دافنشي فهذه الشاشة ليست لك، لأنك تحتاج على الأقل إلى 90% من الأدوبي RGB، وبعدها نقارن في أنواع الشاشات من هي أحسن. وهذا ليس عيب في الشاشة أو في البانل المختار، ولكن ارتفاع نطاق الألوان يصاحبه ارتفاع في الريسبونس تايم، وهو ما لا يفضله الجيمرز. فالشاشة في المقام الأول ليست مخصصة للكونتنت كرييتر، وبما أن الشاشة جيمنج في المقام الأول فهي تأتي بمعدل تحديث 144 هرتز، والريفريش ريت أو معدل التحديث هو عدد المرات التي تقوم الشاشة بتحديث المحتوى المعروض أمامك. ومن فوائد الريفريش ريت يجعل الصور تبدو سلسة أكثر، لأنه معدل عرض الصور تقريبا الضعف مقارنة بشاشات 60 هرتز، ويقلل أيضا من بعض المشاكل مثل الستاتيرينج والتيرينج والإنبوت لاج والجوستينج، ويجعل الأيم الخاص بك أدق وأحسن. تدعم الشاشة تقنية الفري سينك من AMD، فهي تعمل مزامنة ما بين الكارت الشاشة وما بين الشاشة نفسها، مما يسمح بحل أو تقليل من الأخطاء المذكورة سابقا. ويمكنك التحكم في الشاشة إما عن طريق الجويستيك الموجود خلف الشاشة أو عن طريق البرنامج MSI Gaming OSD عبر ربط الشاشة بالجهاز بواسطة كيبل USB Type B. تأتي الشاشة بوزن 4.2 كيلوغرام مع حامل يسمح لك بالتحكم بدرجة وزاوية ميلان الشاشة بما يناسب طريقة جلوسك، كما تأتي بحامل للسماعة، وتأتي بمدخل ديسبلاي بورت ومدخلين HDMI ومدخل USB Type B ومدخلين USB Type 2
وإيرافون لربط الشاشة مع سماعة، لأنها لا تدعم مكبرات صوت، وهذا الشيء لم يعجبني في الشاشة، يمكن اعتباره الشيء الوحيد الذي لم يعجبني. وها قد وصلنا الآن إلى أهم سؤال وأكثر سؤال يبحث عليه جميع المتابعين: كم سعر هذه الشاشة؟ سعر الشاشة حاليا على موقع أمازون تقريبا حوالي $200، كما يمكنك الحصول عليها في الجزائر بسعر حوالي 45 ألف دينار جزائري من شركة بيزد بوك. سأترك رابط في صندوق الوصف. كان هذا كل شيء لحلقتنا اليوم، وإذا كان عندك أي سؤال فسأكون سعيد بالرد عليك في التعليقات، وسنتطرق في الحلقات القادمة إلى موضوع البانلز وموضوع الريفريش ريت وموضوع تقنية الفري سينك والجي سينك. فاحرص على الاشتراك إن لم تكن مشترك، وفعل زر الجرس حتى يصلك كل جديد. وإذا أعجبك المقطع لا تبخل علينا بالنقر على زر لايك. كان معكم أخوكم نور الدين من قناة نارسان. سلام.